اشي محرج إذا لازم أعلمكم كيف تسووا الشاي، بس تعالوا معي اليوم بدنا نسوي شاي مخمر، أذكى شاي بتشربوه بحياتكم. بلشوا معي. بدنا نجيب أول اشي نعنع فريش، بتاخدوه من الحديقة، ما لقيتوا اشتروه، ما لقيتوا خدوه من الجار أو الجارة، بس طبعا بطريقة محترمة. بتبلشوا بشاي سيلاني، بنحطه هلأ إبريق صغير. هذا الإبريق صغير نزت فيه كمان النعنع غير الشاي، بحط فيه برش الليمون الفريش، ونحط فيه مي مغلية، بعدين رح نحطه فوق الإبريق الأكبر اللي برضه ميته عم تغلي شوي شوي، ونخليه يخمر. كل ما تركته أكتر كل ما بيكون أغمق، كل ما بيكون أقوى. ما تتركه كتير، في ناس بيحبوا يكون فاتح، في ناس بيحب يكون غامق، احنا بنحبه نص نص. هيو هنا عم نزت لكم اياه بالكاسات، شوف محلاه، مع شوية سكر صحي او مش صحي، وعسل طبعا صحي او مش صحي برضه نفس الاشي، في عسل كذبي طلع هالايام. وبتزت عليه قطعة ليمون هون، قطعة ليمون هناك. ما في داعي تحط فيه نعنع، فيه نعنع من البداية، بس طعمه كتير زاكي والنكهة ممتازة. تشربوه مع اللي بتحبوهم، أصدقاء وعائلات وصحتين يا شباب.